المغربية جاية بتتخفى وراء ظهر الشجر، وعشان يطير في السكة شالت من ليالينا القمر. يا هل ترى الليل الحزين أبو العيون الدبلانين، أبو الغناوي المجروحين، هيقدر ينسيها النهار أبو شمس بترش الحنين؟ أبدا أبدا، بلدنا للنهار بتحب موال النهار، لما يعدي في الطلوب ويغني قدام كل دار. في ختام هذه الأمسية أقدم لكم صوت الشاعر المتميز كريم الشرف. قصيدة بعنوان بعد ألف عام. بعد ألف عام يمكن وأكتر، واحد هيكلم واحد تاني، دكاكين هتكون مفتوحة هناك، وصغار رجليها تزغزغ جنب الأرض فتموت بالضحك، وطيور راح تفرد جناحاتها ومحدش راح يضرب نار، وبنات تتمشى في شوارعنا ولا شيء راح يخدش في حياتها ويجيب العار، وشباب راح يفخر ببلدنا ونخيلنا يكون مرفوع الراس، ونجرب حد يدوب منها حيكونوا ليها عيون حراس، وعيال حوالينا حيروحوا مدارس فيها العلم اساس نبراس، وحوارنا بطيابه هيتناقش من غير مولوتوف او حتى رصاص، وواحد عادي هيعدي الشارع ويسلم على واحد ما بيعرفوش، والشمس هتيجي في مواعيدها وتوزع ضي حنين للكل، وكل جناين الكون هتزغرف لما الليبي عليها يطل، كل الناس هتكون ضحكه ترمي صداها كده للنيل، فيرد النيل بجليبه الطيب اصل نهاركم زي الفل.